مساء الخير. النهارده قلنا نبعد شويه عن الكوره، وبما ان الناس كلها بتتكلم يعني في المنتج المصري، وان في بعض البراندات بتطلع كده تقول لك جايبه كده 50 منتج كده مصري كده منتجات حلويات على حماية غازية على معرفش ايه، ويقعد يدولك ده ميزز شوية، اصل ده حلو شوية، اصل ده معرفش ايه. فانا ما بحبش اقول يعني ايه، أنا مالناش دعوه بالطعم، يعني كل واحد وطعمه. فانا حبيت ان انا اتكلم على مين هو يعني المنتج المصري ده، مين اللي عمله، يعني جه ازاي واتعمل ازاي. فانا حبيت اشارككم لكتابين للكاتب الكبير عمر طاهر. هو على جزئين، الجزء الاولاني ان هو صناعه مصر اهوت، والجزء التاني برضك لنفس الكاتب اهو. الكتابين بيتكلموا على بعض الصناعات المصريه، او بعض الناس اللي هم عملوا حاجات يعتبر عليها صناعة موجودة لغاية النهاردة، مين مؤسسها ومين عملها. طبعا في معظم الكتاب بيتكلم على المصريين، في ناس أجانب عملوا هذه الأشياء واتمصرت. فأنا حبيت إن أنا أتكلم بشكل مختلف شوية. يعني هو مثلا بيتكلم في الكتاب الأولاني على الكولوني التلات خمسات، مين اللي عملها؟ حمزة الشبراوي. بيتكلم على صناعة الشوكولاتة اللي هي الكورونا غزالة يعني، تومي خريستو. بيتكلم على صناعة الموسيقى التصويرية اللي هو أندرا رايدر. بيتكلم على الأتوبيسات اللي هو النقل العام اللي احنا كلنا بنعاني منها دلوقتي. طبعا رئيس نادي الزمالك السابق أبو رجيلة. بيتكلم على مثلا السجاير الكليوباترا، مين اللي عملها؟ جوزيف موتوسكيات. بيتكلم على التلفزيون، تلفزيون تيلي مصر، سعد لبيب. بيتكلم على الأناقة المصرية والقماش واللبس، صدناوي. بيتكلم على المطبخ المصري عشان الناس اللي بتخش وتتكلم على تخش مطاعم وواو وده سيفتي وده معرفش ايه وتعالى يا احمد، والقصه اللي احنا نقعد نتفرج على حاجات كده، اشياء غريبه وعجيبه يعني. كتاب طبعا الطبيخ كله قبل نظيره، الكتاب موجود يعني، وما زال بيتباع في الاسواق لغايه دلوقتي يعني. اللي انا بشوف بقى اللي يقعدوا ياكلوا والكلام ده كله، ودخلت ما اعرفش ايه وسافرت فين عشان اقول لكم ده طعمه ايه، اهو قبل نظير. وتعالى يا احمد، مش عارف انا القصه بتاعت تعالى يا احمد ديت موجوده ليه يعني. المهم يعني الفيديو اللي هو اتحول النهارده اللي بعد كده لفلاشه وقبل كده سي دي وما اعرفش ايه وبقى بكاميرا موبايل جمال الليثي. يعني بيتكلم على الحاجات دي كلها. بيتكلم على طبعا بيتكلم بقى على الصناعيه في الكوره اللي مع نجيب مستكاوي طبعا. وبيتكلم على الانشاد نشيد النقشبندي، وبيتكلم على الصحه، النبوي المهندس. وكل ده بيتكلم عليه، حتى بيتكلم على الغنى والكاسيت، صناعه الكاسيت في مصر، عاطف منتصر. طبعا كل ده الكتاب موجود في الجزء الاولاني. الجزء الثاني بيتكلم على صناعات. هو انا ركز في الجزء التاني على بقى الصناعات يعني ايه اللي هي الحياتيه اللي احنا موجوده في كل بيت. يعني انا بتكلم على مثلا التكييف. ما فيش بيت النهارده بيخلو انه عنده تكييف، او المبرد بتاع الميه اللي هو مين اللي جابه من بره وعمله؟ محمود سعد الدين الطاهر. بيتكلم على الكوتشي محمد غانم، والبلاستيك. بسم الله ما شاء الله، مشهورين جدا في البلاستيك ومصادر البلاستيك لبره. احمد مجاهد. الورنيش، ورنيش اللي احنا بنجيبه ونعمل بيه الاحذيه. مين اللي عمل المصنع؟ طبعا علي ورمضان شرشر، وده كان موجود لغايه النهارده اللي هو كوتش اللي هو الورنيش الكوره. طبعا ده اللي موجود اشهر حاجه يعني. الفانيلات والجوارب، الشرابات، الشورباجي. بيتكلم على الشيبسي، مين اللي جابه وعمله والمصنع جه ازاي؟ عبد العزيز علي. الاستيلا بيتكلم عليها. بيتكلم على المناديل الورقيه، مين اللي عمله؟ بانوس زيروس. بيتكلم على السيارات وصناعه السيارات، وصناعه السياره رمسيس اللي هو عادل جزارين وحوا ابو العلا. بيتكلم على صناعه الدواء المصري اللي هي دلوقتي الدواء المصري النهارده بسم الله ما شاء الله جه ازاي. بيتكلم على المترو الانفاق سيدي عبد الواحد. بيتكلم على الكورنيش عبد اللطيف البغدادي.
يعني احنا لنا صوت أربعة لطفي البغدادي من بعيد كده يعني. بيتكلم على صناعية التدبير المنزلي بهية عثمان. بيتكلم على التموين وازاي اتعمل التموين والجمعيات التموينية الوزير كمال رمزي ستين. وبيتكلم على السويس وانتصارات السويس. لكن انا استوقفني في الكل، يعني الكتاب ده، الكتابين بصراحة يعني غنيين جدا بكل حاجة. استوقفني قصة صناعة الكوتشي. يعني صناعة الكوتشي دي استوقفني فيها، يعني هو في حاجات كده بما تمر به المنطقة من أحداث، ويمكن هتلاقوها في السياق الكلام بتاعي، وعشان نقول بس الصناعة بالأحداث اللي موجودة و... والقصة دي كلها. صناعة الكوتشي اللي هو مين بقى؟ محمد غانم. محمد غانم ده طبعا كان ضابط مصري، وهو اتخرج من الكلية الحربية 1944، وحصل على نشان الملك فاروق، وكمان كان بسم الله ما شاء الله، يعني الراجل ده كان موهبة فذة. يعني الراجل ده كان متعدد، الراجل ده كان بيألف أغاني، وكمان كان بيلعب في فريق الهوكي في النادي الأهلي، وكان وراح لعب دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط في نابولي ببداية الستينات، وخد المركز الأول، وكان ميدالية ذهبية، وكان رئيس الفريق. يعني الراجل ده كان متعدد. بجانب كل ده يعني هو كان بيألف أغاني، وكان بيكتب في مجلات الرسالة، وكان ضابط، وكان بيلعب هوكي. كان ضابط مخابرات. لا، كان موجود فين؟ في منطقة الشام. في منطقة الشام. وكان اشتغل في اللي هو تحت مسمى شركة النيل للإعلان في بيروت، تحت اسم محمد عزت. بعد كده فكرة شركة النصر للتصدير والاستيراد، اللي عمل هذه الفكرة هو محمد غالب. تقول لي عقد ده بالكوتشيات، اقول لك قدام. الفكرة ديت هو عرضها على الرئيس جمال عبد الناصر، وقال لك عشان احنا يبقى لينا يد ولينا مكان في افريقيا والدول العربية والكلام ده كله، فاحنا لازم نعمل الشركة ديت لنا فروع. فالرئيس عبد الناصر اعجب جدا بالفكرة دي، ووفر له اللي هو المال والكلام ده كله، والحاجات اللي بتيجي مصر تبقى بره في الدول. ايه معاهده الصرف الصحي بقى او ناش، اي حاجه بتيجي مصر تروح تصدر للدول دي. لكن اللي طبعا وقطن كل ده، لكن استوقفني في القصه دي كلها هو كان حديثه مع جريده الوفد في نهايه التسعينات. نرجع القصه بتاعت اللي هو طبعا عمل 25 شركه في شركه النصر مع الاستيراد للتطوير والاستيراد في افريقيا كلها. في حواره مع جريده الوفد في نهايه التسعينات، لما خلص قصه المخابرات واعتزل والكلام ده كله. فقال لك ايه بقى يا سيدي؟ ان هناك جهودا يبذل لاقصاء مصر عن افريقيا، وقال ان الحمله بدات بالضغط على الكنيسه الحبشيه اللي هي في اثيوبيا، التي كانت تابعه للكنيسه المصريه، حتى قررت الاولى الانفصال. وسئل غانم عمن يقف خلف هذا المجهود، اشار الى، مش هقدر اقول اسمها، او انا ممكن اقول اسمها بس مش عايزين نقول، وكل ما يفهمه عشان الفيديو ما يتحذفش للي ما تتسمى. لكنه اضاف ان في دول عربيه، فاهم الكلمه دي قوي، عندها احقاد ضد مصر، ونسعى غانم في التعاون مع افريقيا بعدم الاستعلاء، وضرب مثلا فتح به سيره لم تكن مرفوع اكتر. وقال يعني لو اراد افريقيا، اراد الحبشه ان تبني سدا على احد روافد النيل هناك لتوليد الكهرباء. الكلام ده بيقولوا من نهايه التسعينات، الكلام ده كان موجود في الستينات، ان في الدوله ما تسمى، وان في بعض الدول العربيه عندها احقاد ضد مصر. ده موجود، انت بتشوفه قدام عينيك دلوقتي، انت شايفه كده قدام عينيك. وقال لك ان السد ده على احد روافد النيل هناك لتوليد الكهرباء، فمن المفترض ان تقدم مصر تعاونها وتشاركها في هذا المشروع. يعني مصر كان عندها ما فيش مشكله في السد اللي هو من ايام الستينات ده او نهايه الخمسينات، كان المفروض ان مصر هتشارك فيه، ما فيش مشكله بالنسبه لنا. لكن ان نقول للحبشه لا تفعلوا شيئا حتى نقول لكم، يعني الكلام يجي كده للحبش اللي هي اثيوبيا بقى دلوقتي،
ايام زمان كان اسمها حبشه في الستينات. لا تفعلوا شيئا لغايه لما نقول لكم ده من اللي بتسمى ودول عربيه. لا، فهذا هو الخطأ. يعني الحبشه كانت بتاخد اوامر من اللي بتسمى بعد اقصاء الكنيسه الايه؟ الحبشيه. لان الخوف ليس من الافارقه. الجمله دي مهمه جدا. لان الخوف ليس من الافارقه، ولكن من يحرضهم ويحركهم. يعني اعتقد ان حوار محمد غانم في نهايه التسعينات في جريده الوفد حوار شافي. والراجل ده بيتكلم على واحد راح افريقيا من شرقها لغربها ومن شمالها لجنوبها. ما فيش اكتر من الشخصيه ديت بتقول لك اللي بيجرى في الستينات ايه لغايه النهارده ايه اهو. وده كلامه، وكلامه اظن مشروع العبد. نرجع للقصه بتاعتنا. طبعا هو استقال في عهد الرئيس محمد انور السادات، او هو قدم استقالته اتقال له ما تتعاملش، ما حدش يتعامل مع محمد غانم من اي من اي ناس مواد شركه النصر. وبعد كده راح الكويت وقعد لغايه فتره طويله، ولغايه سنه نهايه الثمانينات فرجع. فهو عمل مكتب في مصر، وجاله مهندس قعد للتو من امريكا. فالراجل ده لابس كوتشي. يعني الكوتشي ده كان بالنسبه لنا كده حاجه كده يعني مش طبيعيه في مصر. يعني انت كنت اخرك تلبس لك كوتشي بقى اللي هو بتاع البات الابيض ده، وتروح عند الجزمجي يخيطوا لك كده عشان ما ينفكش منك. وافتكر كده مره باتا كده اتهبل فعاله، اما نزل الكوتشي ب 15 جنيه اسود. فكل الناس كنا راح نجيبه ده اللي هو كان عالم فوق كده. فكان بقى يجي بقى من الخليج بقى جايب كوتشي معاه كده لابسه كده في رجله كده. الناس تنبهر بيه، الناس تبص على الكوتشي وتبص على وشه ماشي في الشارع كده. او بقى رحت بورسعيد ربنا يكرمك كده تجيب كوتشي من هناك كده تهربه ولا حاجه، يبقى انت كده باشا ابن باشا والكلام ده كله. فالراجل اللي جاي بقى كوتشي، واحنا احنا عندنا بيت ده بس. فقال لك ايه؟ فحب يعمل هذا المنتج. فجاب حته ارض في العاشر من رمضان. وطبعا كانت معاناه طبعا ايام زمان. طبعا الدوله ما كانتش توفر حاجه، حته ارض صحراوات ابني انت بقى واشتغل وربنا معاك واتنين صعايده. فالميه بقى والكهرباء والكلام ده كله. كان الشركه كان اسمها لو تفتكر اسمها لطفي. يعني الشركه اسمها لطفي وتوكل، لكن احنا عرفنا الكوتشي الاول كان اسمه لطفي. كوتشي لطفي لو تفتكروا كده الاعلان اللي كان بيجي كده. خلاص. فالكوتشي بتاع لطفي ده اتشهر. وكان الناس اقبلوا عليه اقبال كبير جدا ان في نجاح. فبدا اللي هو يفكر ان هو ياخد توكيل شركه بيج بتاعه اللي هي الاقلام. فظهر بيج منافس للقلم الفرنساوي. خلاص. فالشركه الفرنسيه حاولت تفرض عليه الحبر، لكن هو اصر على التصنيع في مصر. عمل منتج البيج بصناعه مصريه نافس البيج بتاع اللي هو الفرنساوي اللي هو موجود هناك. فالكوتش ده جعل الكوتش ده اللي هو يعني يبقى حاجه كويسه جدا. فبدا اللي هو وبيجي كمان حاجه كويسه. فقال لك انا هسيبها كوتشيات وخليه بقى في الاقلام. خلاص. هنا طبعا جاله الاستيراد. طبعا ما انت بقى اي منتج مصري ما هو لازم يتضرب. فاحنا عملنا ايه بقى؟ فجبنا اديداس بقى ولوتو وخشوا السوق اضربوا المنتج المصري الموجود بقى لطفي ده. فاتضرب الكوتشي المصري. ودخلنا بقى لقينا بقى في نهايه التسعينات كده التوكيل اديداس ولوتو والقصه دي كلها. خلاص. لغايه لما ال... هو عمل طبعا هذا المنتج، واصبح اسم الشعب لاي حذاء رياضي هو الكوتشي. هو الاسم بتاع لطفي الكوتشي لطفي. فاسمه الكوتشي. وكان هو عنده موديل كان اسمه موديل 88. ده موجود لغايه دلوقتي. لو رحت كده اي محل، لو انت شركه كوتش دي يعني موجوده لغايه دلوقتي. خلي بالك شركه كوتش دي بتصنع الموديل ده بس، موديل 88. خلاص. لكن الموديل ده كان على اصل ايه الطلبات. لغايه لما ان هو عمل موظفين 3500 موظف. وكان اللي عنده الموظف او العامل ده هو بالنسبه له هو صاحب الشركه. وكان عنده طريقه كويسه جدا في التعامل مع العمال، وكان مشهور بالامان.
طبعا لما الكوتش ده غير ثقافه وطبيعه عندنا في المجتمع. يعني انت الاول كنت لازم تروح المدرسه معاك لازم تلبس الجزمه، الحذاء الاسود ده هو ده الموجود. بدات تغيير الثقافه في موضوع الكوتشيات، ان بدا بعض المدارس خصوصا المدارس الخاصه تستغنى عن، لا خلاص هنتغاضى عن الحذاء ويلبسوا الكوتشيات. فبدا في الصراحه ما عادش بتبقى موجود، لغايه ان بدا ان كبار رجال السن يلبسوه. ولاحظنا بقى كمان ان ايه، ان الكوتشي النهارده بيتلبس على بدل. يعني واحد كده ببنطلون جينز وجاكيت والكوتشي تحت، او ان انت بتلبسه على عرسان بيلبسوا الكوتشيات. يعني لابس البدله ولابس تحتها والكوتشي تحت، اللي احنا بنشوفه دلوقتي. مين السبب في ان دخول الكوتشي مصر؟ هو محمد غالي. طبعا الشركه اسف الشريف تراكم عليها الديون، وما بتديكش غير موديل قلت عليه اللي هو موديل 88، اللي هو موجود في بعض محلات الاحذيه. لو انت قلت له كوتش موديل 88 ممكن يطلعه لك عادي يعني. ده قصه راجل انا حبيت اخدها من ضمن حوالي 30 40 قصه، عشان الحته اللي أنا قلتها في النص، وعشان ادي الراجل ده عبقري دخلنا صناعه ومنتج مصري اتحارب برضك من براندات ومن حاجات منتجات احنا بنروح نجيبها لغايه لما احنا وصلنا النهارده في مصر، اللي احنا ما عدناش بنجيب بقى لا اديداس ولا بنجيب لا لوتو ولا بنجيب الاكلات دي كلها. احنا بنجيب المنتج الفيتنامي، يعني وصلنا احنا من كوتشي فيتنامي. انا حبيت اشارككم ادعم المنتج المصري بالقصه ديت، واتمنى ان الكتابين دول حد يعني موجودين على اليوتيوب، موجودين عفوا على الفيس، وموجودين في مواقع الكتب. لو انت عايز تسمعهم كمان او عايز تقراهم هتلاقيهم موجودين. لو انت عايز تشتريهم وده افضل موجودين. فانا بشكر الكاتب الكبير عمر طاهر اللي هو اتاح لنا الفرصه ديت ان احنا نقول حاجه عن المنتج المصري، وشكرا لكم.